السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم في قناتي رحيق هاند ميد. النهارده هنبتدي مع بعض اول فيديو للكروشيه، وكل اللي محتاجينه هو ابره وخيط. هنتكلم الاول عن الابر وانواعها. ابر الكروشيه نوعين، نوع ألمونيوم واللي هي الملونة دي، ونوع ستانلس. النوع الألمونيوم وده أغلب شغلنا هيبقى بيه، بتتدرج في المقاسات بحيث كل ما زاد الرقم اللي على الإبرة كل ما زاد مقاسها. يعني إبرة 9 أكبر من 5 أكبر من 3، على عكس الإبر الستانلس اللي كل ما زاد رقمها كل ما قلت في المقاس. يعني رقم 0 هو أكبر مقاس، رقم 3 أقل، وهكذا. الإبر الستانلس بنستخدمها في شغل المفارش الدوليس مع خيط رفيع جدا، فشغلها بيبقى دقيق وإلى حد ما محتاج صبر وشوية احترافية، على عكس الإبر الألمنيوم. فإحنا بما إننا هنبتدي مستوى مبتدئ جدا، فنفضل يفضل إن احنا نبتدي بالإبر الألمنيوم. الإبر الألمنيوم بنستخدم معاها خيط سميك إلى حد ما، سواء خيط أكريليك أو صوف أو قطن على حسب الشغل اللي احنا هنشتغله، بس إلى حد ما الخيط بيبقى سميك، وكل ما الخيط بقى أسمك كل ما احتاجنا إبرة مقاس أكبر. في الغالب المقاس بتاع الإبرة بيبقى مذكور على الشلة، مقاس الإبرة المناسبة. هنا مثلا عندنا البيانات بتاعة الشلة اللي معانا دي، هي 100% أكليريك، ويفضل نبدأ بالأكليريك عشان ما يعني بنفك ونعدل كذا مرة فالشغل يطلع مظبوط. فالأكليريك مناسب جدا في البداية. هنا معانا درجة حرارة 30. الإبرة التريكو ديت احنا مش محتاجينها. الإبرة الكروشيه هنا 4 اهي، تمام. معانا خيط تاني اهو، هنا الخيط ده أسمك شوية فالإبرة بتاعته 5.5. ديت المقاس الايديال للإبرة. ممكن أنا أستخدم إبرة أكبر براحتي في الشغل، لو أنا عايزة الشغل يبقى لوس إلى ومبحبح كده هستخدم إبرة أكبر. لو عايزة الشغل يبقى تايت ومشدود هستخدم إبرة أقل. هنبتدي مع بعض الشغل، وأول حاجة في الشغل هي عقدة البداية أو بالإنجلش السليب نوت. السليب نوت ليها طرق كتيرة، ولكن أنا طريقتي بتبقى كالآتي. الطريقة اللي أنا بستخدمها، احنا عندنا ادي شلة الصوف او الشلة الخيط اللي انا بستخدمه بيبقى على ايدي الشمال، لان الابرة بتبقى على ايدي اليمين، لان انا بستخدم الايد اليمنى. فانا بمسك الابرة بالايد اليمنى وبمسك الخيط بالايد الشمال او اليسرى، تمام. اهو بداية الخيط اهو، بسيب جزء من الخيط علشان ابقى اقفل بيه الشغل او انضف بيه الشغل بحيث ما يفكش، والجزء التاني اهو كده بسيب جزء وباجي امسك الخيط على صباعي، ماشي، الفه لفة ادي التانية كده، واجيب الطرف ده على الطرف ده كده بس يعمل حرف اكس، وبعدين اجيب تاني واطلعه قدام اهو، امسك الجزء ده كده اهو واشد الخيط. اتعقدت معايا عقدة البداية، تمام. عيد تاني، الف لفة والتانية اهو، اجيب دي قدام مرة، وبعدين اجيب اللي ورا قدام مرة كمان، خلاص، وامسك بقى اللي عندي دي واشد.
اخر مرة، واحدة التانية، اجيب دي قدام ادي مرة، واجيب دي قدام ادي التانية، وامسك كده واحد. عايزة اصغرها بشد كده عادي. تمام كده ادي عقدة البداية. طيب ازاي بمسك الشغل، اللي ازاي بمسك الابرة وبمسك الخيط؟ انا عندي ادي الابرة اهي، الجزء المبطط منها دوت اللي هو مكتوب عليه القياس. انا ليها مسكتين، يا اما بمسك كده اللي هي مسكة السكينة، او بمسك كده اللي هي مسكة القلم، على حسب راحتك انت اللي بتختاري تمسكيه على انهي مسكة. انا برتاح اكتر في المسكة دي فبمسك كده. باجي للخيط بقى. تمام، باجي للخيط بألفه لفة على صباعي الصغير بس كده، بلف لفة على صباعي الصغير، وبعدين على السبابة كده. تمام، يبقى بلف لفة كده وعلى السبابة كده اهو ماسكة. هدخل كده الأول، ادي عقدة البداية اهي، دخلناها على الإبرة وبمسك كده. تمام، زي ما هو موضح كده. تاني بلف الإبرة، عقدت العقدة ودخلت الإبرة فيها، لفيت لفة على صباعي الصغير، لفة على السبابة، وبالصوابع دي بمسك البداية كده. تمام، بمسك العقدة، وكل ما بطلع في الشغل كل ما بطلع بصباعي ده مع الشغل. خلاص كده. احنا هنشتغل دلوقتي الايه، السلسلة. والسلسلة دي هي الأساسية أو الغرزة الأساسية اللي احنا بعد كده بنبني عليها الشغل. يعني دي أول حاجة بنبني عليها الشغل. تمام، فأنا بعمل ايه؟ ادي أنا اهو ماسكة الإبرة، ليها مسكتين. ممكن أمسك الإبرة كده من عند القياس بقى دوت اللي هو بيبقى مكتوب عليها القياس، الجزء المبطط ده بمسك بيها كده، أو بمسك بيها كده، دي اللي هي مسكة القلم، ودي مسكة اللي هي زي مسكة السكينة. أنا بمسك السكينة وبقطع كده، فعلى حسب ما انت بترتاحي. ممكن تمسكيها كده زي السكينة، وممكن تمسكيها كده زي مسكة القلم وتشتغل كده. انا اللي بيريحني ان انا بمسك المسكة دي. اديني انا ماسكة اهو، باجي الصابع دي ماسكة بداية العقدة اهيت، بلف الابرة على الخيط ده اهو ماشي. شوفوا الهوك يجي ياخد ويطلع. تمام، يبقى دي كده اول سلسلة. تاني اهو، بلف الابرة، بلف بيها اهو وبطلع، بلف باخد الخيط وبطلع. تمام، تاني بلف باخد الخيط وبطلع. تمام، وانا كل ما بطلع كل ما بنشتغل برفع صباعي يمسك الشغل. تمام اهو. تمام، واتعلم ازاي اعد السلسلة. احنا عندنا ادي العقدة اهي. تمام، ادي 1 2 3 4 5 6 7 سلاسل. تمام، عشان بعد كده بنقول مثلا نطلع بسلسلة 10 سلاسل 15، بنبدأ شغلنا نشوف هنبتدي كام سلسلة وبعد كده نكمل شغل. تمام، يبقى نعيد تاني اهو بكل بساطة. انا اهو بفك الشغل واعيده من تاني. ادي 1 2 لفة، جيب دي قدام دي، بعدين
تمام. دي قدامها تاني، همسك اهو، حطيت في الهوك. تمام اهو، وصباعي هنا. الابرة انا ماسكاها اهي، الف واخرج، الف الخيط على الابرة واخرج، الف الابرة على الخيط واخرج، الف الابرة واخرج. بقدر الامكان واحنا مبتدئين نحاول نخلي الابرة من هنا ما هياش ضيقة قوي، بحيث ان انا ابقى سهل الخروج بيها، واشتغل بابرة كبيرة مثلا 5 سنتي او 5 ملي. تمام، عشان ايه الشغل يبقى عندي يبقى مبحبح ومريح معايا، على مبدأ ان انا ايه اتقن وابدأ بقى ايه اشد الشغل. تمام اهو، انا بلف باخد الخيط اهو. تمام، خلوا بالكم انا بعمل ايه، باخدها وبطلع كده. بكل بساطة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو، وخلصنا اتعلمنا في الفيديو دوت ازاي نعرف قياس الابرة والخيط، ونعمل عقدة البداية والسلسلة. وكده نكون خلصنا الحلقة النهاردة، واشوفكم المرة الجاية بإذن الله. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتعملوا لايك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. سلام.